السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديدة. الفيديو هذه ان شاء الله راح نحكيو على une nouvelle structure de données اللي هما والله اللي هي لي بيل. قبل ما نبدا الكور هذا راح نسيبوز بلي راكم عندكم شويه لا باز تاع الالغوريثميك، تعرفوا شويه الالغوريثميك وتعرفوا لي ستركتور دي دوني اللي هما لي ليست. تسمى راح نسيبوز بلي راكم تعرفوا لي ليست. اللي ما يعرفش لي ليست قبل ما يشوف الكور هذا، قبل ما يتفرج هذا الفيديو يروح لاشين تاعي ويتفرج لي فيديو اللي درتهم على لي ليست. كاين نورمالمون 7 فيديو هكذاك اذا ما نسيتش. داكور الوغ نبدا. واش هي اون بيل؟ اون بيل ستاك اون انجلي، تسمى بالانجلي نسميهم ستاك، est une liste chaînée dans laquelle تسمى هي c'est une liste chaînée particulière. واش هي اللي يميز لي بيل على لي ليست chaînée؟ un élément ne peut être ajouté qu'au sommet de la pile. هذا le premier point. Deuxième point, un élément ne peut être retiré que du sommet de la pile. Bon, هنايا نرجعو شويه للور. في لي ليست شفنا بلي une liste c'est une suite d'éléments، مجموعة من les éléments ordonnés. D'accord. Par exemple 5 éléments ordonnés. ونقدروا ننسيريو وين نحبوا، ونقدروا نسوبريميو ولا نريتيريو منين نحبوا. نقدر ناجوتي ان إليمون في الاول في لا تيت، نقدر ناجوتيه الدوزيام تروازيام، نقدر ناجوتيه على فان كيما نحب. وكيف كيف لا سوبريسيون، نقدر نسوبريمي لو بروميي إليمون، نقدر نسوبريمي الدوزيام، نقدر نسوبريمي لو دارني، نسوبريمي اي إليمون وننسيري في لا بوزيسيون اللي حبيت. هادو هما دي ليست. اون بيل لا هي ستون ليست بصح بارتيكولير، عندها سيرتان بارتيكولاريتي. اون فات عندها دو بارتيكولاريتي، عندها زوج حوايج يميزوها. الحاجه الاولى لانسيرسيون تكون غير في لو سومي، والحاجه الثانيه لا سوبريسيون تكون غير من السومي. اذا ما فهمتوش واش نقصدو بلو سومي دوك نشرحو لكم. لو سومي دو لا بيل نقصدو به كيما نقولو في لي ليست نقولو لا تيت دو لا بيل ولا كو دو لا بيل. باردون في لي ليست نقولو لا تيت دو لا ليست ولا كو دو لا ليست، يعني منين تبدا وين تخلص. في لي بيل نقولو سومي و باز. لو سومي تسمى لو بروميي إليمون كيما لا تيت في لي ليست، كيما لا تيت، بصح ماذا بيا انا توالفو لي تيرم تاع لي بيل خير. نقولو لو سومي تسمى ليليمون اللي راهو الفوق. اون بيل نشوفوها كشغل دو فاسون فيرتيكال، نشوفوها عموديا. اللي راهو ليليمون اللي راهو الفوق خلاص الاول نسميوه لو سومي، وليليمون الاخر خلاص نسميوه لا باز. حنا يهمنا لو سومي. داكور. il s'agit donc d'une structure de type LIFO. واش معناتها ليفو؟ اون انجلي لاست ان فيرست اوت. واش معناتها بالفرنسي؟ دارني اونطري بروميي سورتي، يعني او اخر اليمون انسيريناه هو الاول اللي نسوبريميوه، هو الاول اللي يخرج من لابيل. هكذا تخدم لابيل، لاست ان فيرست اوت، الاخر اللي يدخل هو الاول اللي يخرج. اون نو ترافاي كو سور لو سومي دو لابيل، تسمى الخدمه تكون على غير على السومي، لا باز ما تهمناش، يهمنا غير لو سومي، يهمنا غير ليليمون اللي راهو الفوق لو بروميي. Les piles sont comparables à des piles d'assiettes. شغل تقدروا تشبهوا اون بيل في الالغوريثميك كيما لي زاسيات كي نحطوهم فوق بعضها. الاولى خلاص هي السومي، والاخرى خلاص لتحت خلاص هي لا باز. كي تحبوا تحطوا اون اسيات، عندكم دي زاسيات محطوطين فوق بعضها، كي تحبوا تحطوا اون اسيات يا اخي تحطوها الفوق، تحطوها فوقهم كامل. وكي تحبوا تجبدوا اون اسيات باغ اكزومبل تحطوا فيها الماكله ولا تجبدوا الاولى ثاني من الفوق. هكذاك لابيل تخدم كيما لي زاسيات كي يكونوا محطوطين فوق بعضهم في لا كويزين، سي لا ميم شوز. اذا تقدروا تشوفوا على ليكزامبل هذا وتعودوا تخدموا به. داكور. دونك كيما راكم تشوفوا في الشيما هذه سا ريبريزونت اون بيل. عندنا لو بروميي ليليمون اللي راهو الفوق خلاص الاول نسميوه السومي. السومي بالفرنسي بالعربيه معناتها قمه، شغل ليليمون الفوق خلاص هو باين، والاخر خلاص نسميوه لا باز. نسميوه لا باز بصح كي نخدموا بلي بيل ما نحتاجوش، نسميوه برك لا باز تسمى اللي تحت خلاص. on peut associer à une pile deux termes. كاين دو تيرم نخدموا بهم في لي بيل، ماذا بكم تتعلموهم وتشوفوا عليهم، راح تشوفوهم بزاف في لي بيل. لو بروميي تيرم امبيلي ا. امبيلي ا واش معناتها؟ pour ajouter l'élément A au sommet de la pile.
تما امبيلي ا معناتها حط لي ا في لو سومي دو لابيل. تما اللي كان السومي من قبل يولي هو الدوزيام، والا هذا يولي فوقو تما يولي هو السومي. هذا واش معناتها امبيلي. بلونجلي نقولو بوش ا. اذا كنت طيحوا هكذا في دي دوكيومونطاسيون ولا في دي ليفر ولا دي كور اون انجلي راح تلقاو بوش اونتر بارونتيز ليليمون تاعنا. لوبيراسيون انفيرس تاع امبيلي هي ديبيلي. امبيلي نحطو ان اليمون في لو سومي تاع لابيل، ديبيلي ليليمون اللي راهو في لو سومي نسوبريميوه نروتيريوه. دونك ديبيلي بور سوبريمي ليليمون كي سو تروف او سومي دو لابيل. بلونجلي نقولو بوب. دونك امبيلي ديبيلي en français, push pop en anglais. اذا راكم تلاحظوا هنايا امبيلي عندها شغل تقدروا تعتبروها فونكسيون، نعطيوها اونتر بارونتيز ليليمون اللي حابين نمبيليوه. ديبيلي ما نعطيوهاش بارامتر اونتر بارونتيز، بصح ترد لنا حاجه، ترد لنا ليليمون اللي كان في السومي. داكور، امبيلي ما ترد والو، تهز ليليمون ا تحطو في السومي وخلاص. ديبيلي ما تديش بارامتر بصح ترد لنا ليليمون اللي كان في لابيل، اللي كان في السومي تاع لابيل. داكور. دوكا نشوفو واش هما لي زوبيراسيون اوتوريزي افيك اون بيل. عندنا 3 زوبيراسيون. لا بروميير اوبيراسيون هي لوبيراسيون امبيلي، توجور نديروها في لو سومي jusqu'à la limite de la mémoire. Bon, et en pratique, la mémoire est limitée. D'accord, la mémoire d'un ordinateur, voilà, تكون 2 جيجا 4 جيجا 8 جيجا etc. Donc لو كان تكون لا بيل فيها دي دوني فولومينوز ولا تكون لا ميموار ساتوري، قادر نلحقو ان بوان وين ما نقدروش نومبيليو. مي كيما نلحقوش لا ليميت تاع لا ميموار نقدروا نومبيليو. كيما راكم تشوفوا في ليكزامبل هذا، عندنا اون بيل فيها بي سي دي، بي هو لو سومي و دي هو لا باز. كي نومبيليو ا، كي نديرو لوبيراسيون امبيلي ا، الا يولي هو لو سومي. دونك يولي ا هو لو سومي و دي توجور هي لا باز و بي يولي هو تحت لو سومي. عندنا ثاني لوبيراسيون ديبيلي، كيف توجور نديبيليو من لو سومي à condition que تكون لا بيل ماشي فيد، باسكو كي تكون لا بيل فيد ما نقدروش نديبيليو حتى حاجه. باغ اكزومبل كي تكون عندنا هاد لا بيل ا بي سي دي افيك ا هو لو سومي تاع لا بيل، كي نديرو ديبيلي راح نسوبريميو ليليمون ا من لا بيل. دونك واش يبقى لنا في لا بيل؟ يبقى لنا بي سي دي. دونك كي نومبيليو ا ومن بعد نديبيليو لا بيل تولي كيما كانت. دونك لا بيل هذه ولا بيل هذه راهم كيف بيسك امبيلينا ومن بعد ديبيلينا. لا تروازيام اوبيراسيون اللي نديروها بزاف على لي بيل هي تيستي سي لا بيل اي فيد او نو. اون جينيرال نديرو هاد لو تيست قبل ما نديبيليو، نقولو سي لا بيل ني با فيد. بون كي نقول لكم سي لا بيل ني با فيد هذه نكتبوها ايماجينيوها في الالغوريتميك سي نون فيد ولا حاجه كيما هكذا، ولا سي بيل نون فيد. الور نديبيليو، باسكو لو كان نديبيليو بلا ما نديرو هاد لو تيست ولا بيل تكون فيد راح تجينيري لنا اون ايرور، ولا كيما نقولو في لونغاج بروغراماسيون تخرج لنا اون اكسبسيون. داكور. دونك هادو هما لي زوبيراسيون اوتوريزي سور لي بيل، امبيلي ديبيلي اي تيستي سي لا بيل فيد او نو. دوكا نشوفو الاستعمالات تاع لا بيل في لا براتيك. فواش نستعملو لي بيل؟ Les piles servent à revenir à l'état précédent et sont utilisées pour implanter les appels de procédure pour revenir à l'état d'avant l'appel. كيفاش هذه يسميوها لا بيل ديكزيكسيون اذا كنت تسمعوا بها، بالك قريتوها في سيستم ديكسبلواتاسيون. البروسيسور كيفاش يجيري ليكزيكسيون، ولا سيستم ديكسبلواتاسيون كيفاش يجيري ليكزيكسيون، يجيريها بان بيل. عندنا ان بروغرام باغ اكزومبل، البروغرام برينسيبال يعيط اون بروسيدور ا، دونك يومبيلي لو بروغرام هذاك ويبدا يكزيكوتي البروسيدور ا. في لا بروسيدور ا عندنا ابل تاع لا بروسيدور بي، دونك يومبيلي لا بروسيدور ا ويدخل في ليكزيكسيون تاع لا بروسيدور بي. لا بروسيدور بي دير ابل لا بروسيدور سي، دونك يومبيلي لا بروسيدور بي ويكزيكوتي سي. دونك واش عندنا في لابيل؟ عندنا في لا باز البروغرام برينسيبال، فوقو عندنا لا بروسيدور ا،
وفوقها عندنا لا بروسيدور بي، وفي ليكزيكسيون عندنا لا بروسيدور سي. كي نكملوا ليكزيكسيون تاع لا بروسيدور سي واش نديرو؟ نديبيليو لا بيل ديكزيكسيون. دونك نخرجوا لا بروسيدور بي من لا بيل، نكملوا ليكزيكسيون تاعها وين حبسنا. كي نكملوا ليكزيكسيون تاع لا بروسيدور بي واش نديرو؟ نزيدو نديبيليو لا بروسيدور ا، نكملوا ليكزيكسيون تاعها من لابيل تاع لا بروسيدور بي، نكملوا كي تخلص لا بروسيدور ا نزيدو نديبيليو لو بروغرام برينسيبال نكملوا ليكزيكسيون تاعو. دونك هكذا تفونكسيوني لا بيل ديكزيكسيون. دونك نستعملوا لي بيل par exemple pour gérer l'exécution des procédures et des programmes. نستعملوهم ثاني pour annuler une commande, une commande système par exemple, كيما par exemple les commandes تاع DOS. نستعملوهم ثاني في la gestion تاع l'historique تاع les navigateurs web. Dans un navigateur web, une pile sert à mémoriser les pages web visitées. À chaque fois que tu visites une page web, qui te passe la page suivante, يمبيلي لاباج هذيك اللي كنت فيها، تزيد باسي لباج واحده اخرى يزيد يمبيلي. وهاد لابيل هذه هي لابيل تاع l'historique de visite ولا l'historique تاع des pages web visitées. L'adresse de chaque nouvelle page visitée est empilée et l'utilisateur dépile l'adresse de la page précédente en cliquant le bouton afficher la page précédente. في النافيغاتور تاعك par exemple في الكروم ولا في الفايرفوكس كي تكليكي على بريسيدون اون فيريتي راك قاعد ديبيلي، راك قاعد تخرج une adresse ou une page web من la pile تاع l'historique. D'accord. Un autre exemple, l'évaluation des expressions arithmétiques. Les expressions arithmétiques راهم يتيكزيكوتاو ولا نجيريوهم بلي بيل. وعلاش نحتاجو لي بيل في les expressions arithmétiques؟ parce que les expressions arithmétiques يقدروا يكونوا complexe، فيهم دي بارونتيز، فيهم دي بريوريتي. حنا على بالنا بلي لا بريوريتي تاع لاديسيون ولا تاع لا سوستراكسيون ماهيش كيما لا بريوريتي تاع la division et la multiplication. Donc على هذيك l'utilisation تاع لي بيل في les expressions arithmétiques يفاسيليتي يسهل لنا l'évaluation تاع هاد les expressions. نشوفوا un exemple تاع expression arithmétique. L'évaluation de l'expression 5 fois 3 plus 4 selon la notation polonaise utilisée dans les machines HP كيفاش تكون 5 fois 3 plus 4 devient 4 3 plus 5 étoiles. Les قراو je pense compilation normalement module compilation normalement راكم تعرفوا هاد l'expression polonaise. باش واش الموديل ثاني يقراو لي expression polonaise سونسيال اللي ما يعرفهاش يشوف في ويكيبيديا برك. هاد l'expression 5 fois 3 plus 4 في la notation polonaise تولي هكذا 4 3 plus 5 étoiles. ومن بعد l'expression la notation هذه polonaise نستعملوا لي بيل باش نجيريوها. Chaque nombre est ajouté à la pile et chaque opération prend des éléments dans la pile et retourne les résultats sur la pile. كيفاش نخدموا هذا l'exemple بلا بيل؟ احنا عندنا ناجوتيو 4 plus 3 و لو ريزولتا تاع لاديسيون هذه نملتيبليوه في 5. دونك واش نديرو بوش 4 ومن بعد بوش 3. نبداو بلوردر هكذا بوش 4 ومن بعد بوش 3 ومن بعد لو ريزولتا تاع لاديسيون تاعهم نبوشيوه. دونك واش نديرو بوش واش نبوشيو بوب بلس بوب. بوب الاولى واش تعطينا 3 بيسكو بوشينا 4 ومن بعد بوشينا 3. دونك 4 راهي لتحت و 3 راهي في لو سومي. دونك بوب الاولى تعطينا 3 وبوب الثانيه تعطينا 4. 3 بلس 4 تعطينا 7. دونك هنا راح نبوشيو 7. داكور هذه راح تبوشي لنا 7. دونك هذا واش معناتها بوش بوب بلس بوب. ومن بعد نديرو بوش 5 تما فوق 7 نبوشيو 5 تما تولي 7 لتحت و 5 في لو سومي. ومن بعد نبوشيو بوب فوا بوب. بوب الاولى واش تعطينا 5 وبوب الثانيه واش تعطينا 7 اللي تحتها. دونك 5 فوا 7 واش هي 35. دونك راح نبوشيو 35. دونك لو ريزولتا تاع هاد ليكسبرسيون هو 35. هاو يقول لنا هنا على فان il reste donc juste 35 sur la pile.